ما راحش نحبسوا سي تبون. شهرين وحنا نستناو باش تدير تشكيلة الحكومة، طلعت لنا عصابة. وراك رايح خويا؟ 2 mois وحنا نستناو فيك باش تدير تشكيلة الحكومة وتدي سعيد سعيد وتديه للحبس الحراش. طلعت وزير، ما شاء الله ما شاء الله، والله العظيم. عبالك عقلنا حبستها سي تبون. الشيء اللي درناه لك حتى واحد اللي يديره لك، وانت على بالك ولا ما على بالكش بالشيء اللي راه يصرا ولا ما فهمتش؟ روح لوهران سقسي، قول لهم هذا سعيد سعيد واش دار واش ما دارش، غادي يفهموك يقولوا لك. ولا على بالك روح تطر عليه، c'est pas، الله اعلم.